حزورة فزورة، حزار الحزورة. هلا واضح. so هيدي السنة رح يكون في فوازير مايا، فكرة كتير حلوة. فوازير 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 الحزورة والفزورة. رح أكون عم غني كذا لغة، عم بغني أغاني قديمة جديدة، عم برقص كذا style، عم تشوفوني بكذا fashion. بيكون محطوط سؤال صغير بال caption، بتجاوبوا على السؤال او على الحزوره والفزوره، بتحطوا هاشتاج فوازير مايا، وثاني يوم بنعلن الرابح على كمان على ال platform. اغاني مشهوره. انا ربيت على فوازير شريهان، بتذكر ال outfit، ال character اللي إلها، اللي هلا بسمع الاغاني اللي كانت تغنيها بالحلقات وبحضر الحلقات بحس حالي حافظتهم، كاني عايشه عليهم، عايشه على رقصه. واو حبيت انا كمان اعمل هيدا الشيء. so خلص قلت مايا لازم تركزي، عندك شهرين تحفظي 30 غنيه، تطلعي ب 30 فكره. فوازير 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 مايا. رمضان كريم ينعاد على الجميع بالصحه والعافيه، وبحبكم كلكم.